بكم مرة أخرى. اليوم غنكمل لكم التتمة ديال الكور ديال الموديول انتروداكسيون à l'économie. عندنا كنا شرحنا لي تيب دو بيان، هضرنا على البيان دو كونسوماسيون، بيان دو برودكسيون، البيان فينال. دابا غنشرح لكم بيان intermédiaire. Les biens intermédiaires, qui sont les produits bruts utilisés par l'entreprise et dans la transformation et la combinaison avec d'autres produits, donneront naissance à un bien de production ou à un bien consommation. Bien intermédiaire هو واحد البيان يعني باقي لا أولي، باقي ما تحولش للبرودكسيون. اوكي، هذاك البيان اللي هو برودوي كيكون بروت عاد كيحولوه لونتربريز كتحولو كترانسفورميه ان اوتر بيان ياك، مي كيكون واحد الفرق بينه وبين لي زوتر برودوي كيدار خاص، يعني برودوي جديد مي يعني كيكون الهدف ديالو إما يكون bien de production أو لا bien de consommation. أوكي، هذا هو البيان intermédiaire. Bien complémentaire, le cas d'utiliser conjointement deux biens A, B pour satisfaire un bien, par exemple le thé et le sucre, la voiture et le carburant. اوكي، كاين واحد البيان كومبليمونتير. البيان كومبليمونتير اللي هو مكمل، يعني اتاي خصو السكر، وهكذا بحال لا فواتور خصها الكاربيون، يعني بيان مكمل. الا ما كانش الاخر راه ما غيكونش الاخر، ما غاديش تساتيسفي البيزوان ديالك، يعني ما غاديش تخدم به. اوكي، دونك بيان كومبليمونتير كيتحتاجوا مع بعضياتهم. نتمنى انكم فهمتوا هاد بيان كومبليمونتير. Biens substituables, ce sont des biens dont une variation de consommation de l'un peut être compensée par une variation inverse à la consommation de l'autre. Le poisson et la viande, le bus et le taxi. Donc le bien substituable شنو هو؟ كيكون واحد التغير في النسبه ديال في لا كونسوماسيون، يعني الكونسوماتور كيبقى يختار لو بيان ديالو سوبستيتيابل، واش يختار لو بواسون ولا لو فيوند ولا يختار لو بيس ولا يمشي في الطاكسي. كاين هنا هذا هو البيان سوبستيتيابل. نتمنى انكم فهمتوا هذا لو بيان سوبستيتيابل. بيان بريفي، شنو هو البيان بريفي؟ هو bien utilisé à titre individuel pour satisfaire un besoin privé. bien اللي هو فرد اللي هو كيكون شخصي، داك الاتر هيومان ولا الكونسوماتور كيكون individuel، يعني بيزوان ديالو. اوكي، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هذا البيان بريفي. بيان بريفي يعني شي حاجه اللي هي مثلا واحد المنتوج مثلا كتلقاوه شخصي كيتباع مثلا الناس ملابس، يعني شي حاجه اللي غادي تشريها ديالك غادي تلبسها نتا، يعني شي حاجه غديرها نتا، واحد المنتوج غتشريه غديرو نتا لك، هذاك سي ان بيان بريفي. اوكي، bien collectif, bien utilisé collectivement par un groupe, hôpitaux, la route, etc. هذا البيان كوليكتيف هو كيستعملوه الناس كاملين، لي زوبيتو، لي ايتابليسمون ديال ليكول، لي ايتابليسمون بريفي ولا بوبليك اللي كيكونوا اداريين، لا روت etc. بزاف ديال لي بيان كاينين كوليكتيف. بيان ماتيريال، برودوي تانجيبل، نوريتور، فيتمون.
هادو هما لي بيان ماتيريال اللي كنحتاجوهم اللي كيتستعملوا عادي نورمالمون اللي ضروري خصهم يكونوا. بيان immatériel هما produits intangibles. C'est ce qu'on appelle aussi les services. Donc les services. Le bien, كاين produit tangible, produit intangible. كاين فرق بيناتهم. واحد كيتستعمل بيان برودوي كيتستعمل في الحاجه اللي هي المنفعه اللي هي ضروريه، لا نوريتير، العيش، الاكل، لي فيتمون. وايضا البيان انتونجيبل هو لي سيرفيس اللي كيحتاجوهم لي بيرسون. هما مثلا باغ اكزومبل الويفي ولا كونيكسيون ولا مثلا كتحتاج لي سيرفيس ديال باش مثلا تدير في العام مثلا تشوف دي فيلم. اوكي، خصك ضروري تخلص على دوك لي سيرفيس ولا تخلص على دي زوتر سيرفيس مثلا باش تكون مثلا يعني كتخلص على الكونيكسيون ولا الويفي ولا تقدر دير اوتر سيرفيس في الانترنت ولا على برا، يعني على حساب هذوك لي سيرفيس ولا دوك الخدمات اللي انت كتقدر تحتاجهم. اوكي، نكمل لكم لي زوتر بيان. كاين bien durable et bien non durable. Ok, bien durable, ils servent plusieurs fois. Un lave-vaisselle, des meubles, un appareil photo et ont une durée de vie assez longue. هادو هما les bien durables. Bien durable اللي كتستعملهم لافا-فيسيل، الماكينه ديال التصبين، عندك اسيدي الماكينه ديال غسيل القشور، عندك لي مابل اللي كتحتاجو كديرهم في الصالون ديالك، الحاجات اللي كيبقاو عندك دائمين وكيبقاو ديورابل. اوكي، الحوايج ديال الدار، الاثاث ديال الدار، هاد هما الاشياء اللي كيبقاو بزاف ديورابل. ديورابل. و par contre, les biens non durables, ils sont détruits à la première utilisation. Une allumette, un yogourt. يعني دوك لي بيان نون ديورابل البيان اللي كتعيك اون فوا كتكونسومي الحاجه صافي كيبقى داك لومبالاج ديالها كتلوحو. اوكي، شرحت لكم هاد لي بيان كاملين. نتمنى انكم فهمتوا هاد الكور مزيان. باقي ان شاء الله غادي نكمل لكم البارت 2 ان شاء الله، ونحاول ما امكن نفهمكم مزيان هذا الموديول هذا حيت فريمون سهل. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الكور. تابوناو بالقناه باش يوصلكم دائما الجديد، وشكرا والى اللقاء في فيديو اخر.